بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم جديد الربح من الانترنت. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا تكون حلقة خاصة حول السيميت في ظل هذه الأزمة اللي كنعانيو بها في لاكريبتو كورنسي. كيف ما شفتوا الماركت كاب وصل تقريبا قرب ل 400 مليار دولار. في حين كنا في 800 دولار، يعني 800 مليار دولار، دابا في 400 وشي حاجة، يعني تقريبا واحد لا بيرت ولا واحد نقص تقريبا 50%، 432 مليار دولار. هذا دليل على ان كاين واحد النزيف قوي كاين في هذا الماركت هذا. واليوم ان شاء الله غنهضر على العمله ديال السيميت، العمله عفوا ديال ستيم اللي كاينه في الموقع ديال السيميت. كنظن بان ستيم هي احسن عمله ان شاء الله اللي غادي تكون في 2018، من احسن العملات اللي غادي تكون في 2018، لان لو بوتونسيال ديالها كبير وكبير بزاف. كنظن بان ستيم هو احسن عمله كاينه لحد الان في لا كريبتو كورنسي. علاش؟ لان ستيم عندها واحد لو بوتونسيال، عندها واحد لا فالور اجوتي على العملات الاخرين. شنو هي هاد لا فالور؟ انك كتشد ستيم، مثلا خديتي ستيم كتقدر تستثمروا في الموقع ديال ستيميت وميم طون كتخدم به. يعني كل نهار كيجيب لك واحد المدخول على حسب الموقع، على حسب المبلغ المستثمر اللي استثمرتيه في الموقع. غنشوفوا هادشي ان شاء الله اون ديتاي. ثاني حاجه لي ترانزاكسيون ديال ستيم، اسرع لي ترانزاكسيون اللي كاينين هما ديال ستيم. يعني لا صيفطتي شي واحد ستيم كيوصل تقريبا انستونطاني، يعني في ساعه. احسن ولي في كيكونوا قلال بزاف. هاد ثلاثه الحوايج كيخليو العمله ديال ستيم قويه جدا، زياده على انها عمله اجتماعيه لان عندها واحد الموقع اجتماعي. وغنشوفوا ان شاء الله كيف ما قلت لكم هذا الشيء بالتفصيل الممل اللي غادي نشوفوا في هذه الحلقه. لذلك ركزوا معايا مزيان على هذه الحلقه، لان غنحاول نجمع فيها تقريبا واحد التجربه ديال واحد 6 شهور ولا واحد 7 شهور في هذا الموقع هذا. غنحاول نعطيكم كل شيء اللي كنعرف على هذا الموقع. نتمنى تتبعوا هذا لا فيديو حتى الاخير. ولا كان عندكم شي استفسار ولا شي كومونتير، مرحبا اما تخليوه تحت في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. ولا من الاحسن انكم تدخلوا عندنا لو جروب تيليجرام، وغتلقاوه تحت في لا ديسكريبسيون. دخلوا عندنا لو جروب تيليجرام وغادي نحاول نجاوبكم على قدر المستطاع على الاسئله ديالكم ان شاء الله. اول حاجه بالنسبه للتسجيل ما غاديش ندخل في الحيثيات ديال التسجيل لانه التسجيل عادي جدا، في حين ان كاينين اعتبارات اللي خصك تاخذهم بعين الاعتبار في التسجيل. هو اول حاجه ان المود باس كيعطيك واحد المود باس اللي طويل بحال الادريس، بحال الشكل ديال الادريس بيتكوين، ولا واحد المود باس اللي طويل فيه لي كاركتير بزاف. خاصك هذاك المود باس خاصك تسجلو عندك في شي حاجه وتحتفظ به، لان الا ضاع لك المود باس صعيب الحال تريكوبيري المود باس ديالك. هذا من جهه. ثاني حاجه هو ان ربما لظروف تقنيه ولظروف لان فاش كتسجل في ستيم ضروري هما خصهم يعطيوك واحد شويه ديال ستيم في لو كونط ديالك باش تخدم. يعني التسجيل خصو يكون تسجل كل ادريس اي بي خصها تسجل بكونت واحد. يعني لا عندك مثلا ما يمكن تسجل العديد من المرات في الميم ادريس اي بي. ثاني حاجه هو انك خصك تصبر شويه، لان لا بروسيدور ديال التسجيل كتكون تقريبا تقدر تاخذ واحد الوقت. ولكن مؤخرا شفنا بان ما كتجاوز 24 ساعه بالنسبه لي كونت اللي تكرياو مؤخرا. 24 ساعه تقريبا كيوصلك لو كود ديالك، كيوصلك المود باس ديالك. تري بيان. اول حاجه تسجلتي في ستيميت، وصلك المود باس، سجلتي المود باس ديالك، كلشي الامور مزيان. فاش كتدخل كيعطيك تقريبا هاد الواجهه. ما يكونش عندكم نتوما لي بلوغ، غتكون عندكم هاد الواجهه. اول حاجه غادي دير هو انك غتصايب لو بروفيل ديالك، غتصايب زعما البروفيل ديالك، تحط لو فوتو، تحط لا فوتو ديالك، تحط الفوتو ديال الكوفرتور ديال اللي كاينه عندك في سميتو عفوا،
وتحط لا فوتو ديال الكوفرتور. ان شاء الله غادي نشوفوا هذا الشيء فاش غد فاش لا بغيتي دير هاد لي موديفيكاسيون هادو. خاصك تمشي دير تكليكي على هاد البلاصه اللي غادي تكون هنايا في اليمين في اقصى اليمين فوق، غتكليكي عليها. اونسويت غتمشي للسيتين. انا عندي هنايا كونفيغوراسيون حيت بالفرنسي نورمالمون تلقى عندكم سيتين. هنا في السيتين كيعطيك هاد لا كونفيغوراسيون هادي. تقدر مثلا تبارامتريها. هنا انجليش، هنا في لا فوتو انجليش. هنا في لا فوتو ما كاينش هذيك، ما كايناش كيفاش كدير باركورير د لا فوتو وداك الشيء. خصك تمشي تحط لا فوتو ديالك في واحد لو سيت، تحطو في واحد ان سيت مثلا بحال هاد لو سيت اللي عندكم دابا شفتو. تحطوا لا فوتو ديالكم وتاخذوا اللين ديال هذيك لا فوتو اللي حطيتوها في السيت ديال كيف ما كان هذوك لي سيت اللي كيابلوديو لي زيماج، وتحط اليو ار ال هنايا ديال هذاك لو سيت باش تقدر تبان لك لا فوتو ديالك اللي مثلا كاينه هنايا. تري بيان. من وراء هنا كتحط اللين ديال شي فوتو ديال كوفر اللي غتكون في لا كوفرتور ديالك الفوق، اللي هي باش نوريها لكم اللي هي هذه. وهنا تقدر تحط الاسم ديالك، بغيتي تحط الاسم ديالك الشخصي، بغيتي تحط شي اسم لقب، ما كاين حتى شي اشكال. وهنايا كتهضر على المهم لي زاكتيفيتي ديالك، بلوغ مثلا، كريبتو كورونسي، تريد، نيوز، فود، ترافل. شوف انت لي شنو هما الاختصاصات ولا فين باغي تكتب انت المواضيع ديالك تقريبا كيف ما شفتوا. ولو كونت ديالكم كيكون هو هذا. هنا كتكون هذاك لو ديسبلاي نيم اللي شفتو مشوريوس مثلا بالنسبه لي انا، وتقدروا نتوما تموديفيوها. لا فوتو ديالكم كتكون هي هذه. هذا هو الكوفر اللي كاين تما. هنايا لو ار ال انا داير لو جروب فيسبوك ديال السيميت، غادي نشوفوه ان شاء الله من بعد. نقدروا نشوفوه هنايا، نشوفوه تقريبا راه من اكبر لي جروب اللي كاين الحمد لله في السيميت. 5000 في شي 5000 يوتيليزاتور. غادي نشوفوه حتى هو من بعد. هنايا لا دات اللي تقيدنا فيها تقريبا في في الموقع هو شهر جوان 2017. وتقريبا لوكاسيون شوف انت واش دير المغرب ولا دير اي دوله ولا دير اللي بغيتي، تقدر تخليها خاويه سا ديبون انت ولا وداك الشيء اللي بغيتي. تري بيان. هنايا عندك لي بلوغ هي البلاصه اللي غيكونوا فيها لي بلوغ ديالك. يعني لي بلوغ ديالك تقريبا هنا غادي نشوفوهم بالتفصيل. هنا لي كومونت يعني لي كومونتير ديالك كيكونوا هنا. ريبلاي يعني لي ريبونس اللي كيجاوبوك الناس كيكونوا تقدر ديرهم. وهنا هاد لابارتي فيها لي ريورد. هاد لي ريورد ان شاء الله غادي نشرحهم في حلقه خاصه، لان فيهم العديد من المسائل اللي خصكم تعرفوا. حيت كنا الكوراسيون ريورد وكاينه الاوتور ريورد. غنشرح لكم كيفاش كتخاد هاد الكوراسيون وكيفاش كتخاد هاد الاوتور، هاد الاوتور ريوردز. تري بيان. هذا من جهه. هنا كاين الواليت ديالك اللي كتكون فيها مثلا هنا لو سولد ديالك اون ستيم. هنايا الباور ديالك في الموقع. تقريبا انا الباور ديالي في الموقع 242 ستيم. وهنا لو سولد ديالك ديال ستيم دولار، لان الموقع فيه ثلاثه العملات. خاصكم ديروا الفرق بين ثلاثه العملات اللي هي ستيم باور وستيم دولار. ستيم هي العمله العامه ديال الموقع ولا ديال لا بلوك تشين كامله اون جينيرال هي ستيم. ستيم دولار هي واحد العمله منشقه على ستيم، هي اللي كتخلص بها في لي بوست ديالك. يعني فاش كتاخذ مثلا ربحتي شي حاجه في لو بوست كيخلصوك اون ستيم دولار. حاليا ستيم دولار اظن انها وصلت 3 دولار ولا 4 دولار، غادي نقدروا نشوفوها تقريبا. وكانت وصلت لواحد الوقت ل 20 دولار. الاس بي دي كان وصل ل 20 دولار في الشهر اللي فات تقريبا 19 18 15. المهم
سميتو الاس بي دي، ستيم دولار، اس بي دي. وهذا ستيم دولار. غادي تلقاو دابا الثمن ديالو، ولا كونتيتي سابلاي ديالو قليله بزاف كيف ما شفتو دابا 3.05. لا كونتيتي سابلاي ديالو قليله بزاف مما كيؤدي لا فلكتواسيون ديالو كتكون كبيره. في ساعه 60 دولار من 3 دولار ينقص لك ل 12 دولار في لحظه واحده، لان لا كونتيتي سابلاي ديالو قليله وقليله بزاف. غير دخل مثلا 20 مليون دولار الاس بي دي يوصل 6 دولار، لا دخلت 60 مليون يوصل 9 دولار. وكيف ما عرفتوا فاش كانت راس المال، فاش كانت الماركت كاب كان محرك بزاف، 20 مليون دولار ولا 60 مليون، 60 ولا حتى 100 مليون دولار لا شيء بالنسبه للاموال الطائله اللي كانت كتدخل في الماركت كاب. هذا من جهه. رجعوا للستيم باش نكملوا المسائل ديالنا. دو توت فاصون هنايا ستيم باور، هاد ستيم باور هو الستيم اللي كيكون عندك، هو الستيم اللي كنت كتربحو من الموقع، ولا كتقدر تشري ستيم باور باش كيكون عندك القوه ديالك، هو القوه ديالك في الموقع. وقد ما كان هاد ستيم باور ديالك طالع، قد ما كيكون عندك الفوت ديالك كيكون طالع بزاف. قد ما كيكون عندك ستيم باور كثير، وعندك هنايا عندك بزاف ديال لي ستيم، قد ما كيكون ستيم باور. كاين هنا واحد الكالكولاتريس اللي غادي نشوفوها من بعد، غادي نشرحوا القوه ستيم باور، غنشرحوه بواحد، نشرحوه بالتفصيل ان شاء الله باش تفهموا دو كوا il s'agit. هنا السيفين، هاد السيفين هذا كتحط فيها مثلا ستيم ديالك وكتربح عليها بحال لي زانتيري اللي كاينه في البنكات تقريبا، كتحط فيها ستيم وكتقدر تربح لي زانتيري على ديك لا بيريود اللي انت مهولدي فيها ستيم. واليوم باش تحطو في سميتو، تحطو في الواليت، كتقدر تحطو وكتربح لي زانتيري الا كنتي انت مع هاد الفكره ديال لي زانتيري والارباح اللي ديال لي زانتيري. هنايا استيماسيون اكونت فاليو هي القيمه ديال لو كونت ديالك ستيم حاليا. مثلا القيمه ديال لو كونت ديالي هو 1351 دولار تقريبا في هذا الموقع، رغم اني دير الباور داون. هذا الباور داون هذا شنو هو؟ هذا الباور داون، هذا الباور داون هو انك كتقول للموقع، لان هاد فاش كتربح نورمالمون، فاش كدير ان بوست، كدير واحد لو بوست، الموقع اش كيدير لك فاش كيبغي يخلصك مثلا ربح صايبتي واحد لو بوست هذاك البوست فوطاوك الناس، وصل لواحد العدد من الدولارات، الموقع كيعطيك 50% ديال ستيم و50% ديال الاس بي دي. غادي نشوفوا من بعد الحساب كيفاش كيعطيك بالضبط. كيعطيك 50%، المهم نفترض كيعطيك 50% ستيم و50% اس بي دي. هذيك ال 50% ستيم كتمشي لك في ستيم باور ديالك، كتولي في القوه ديالك. وهذيك ال 50% اس بي دي اللي اللي الاخرى هي اللي عندك الحق انت ترسلها، ولا عندك الحق تزيد فيها ستيم باور، هي اللي عندك الحق تتحكم فيها. اما هذيك ستيم 50% الاخرى ديال ستيم اللي كتزادك ستيم باور كتكون في القوه ديالك، كتزادك في القوه ديالك، ما عندكش الحق تتحكم فيها. ولكن الا بغيتي تريكوبيرها، يعني تاخذها من الموقع، كيقسموها لك على حساب 3 شهور. يعني بحال دابا انا عندي 242 ستيم، كيقسموها لك على 3 شهور، وكل اسبوع كيعطيك واحد القدر، كل اسبوع كيعطيك واحد القدر حتى تساليها نتايا، باش ما تشدش انت هاد الستيم كامل عطاو لك دقه واحده وتمشي تبيعو وتطيح القيمه ديال العمله ديال الستيم. من هنا كيبروتيجيو راسهم، كيبروتيجيو العمله باش تبقى ديما ما يكونش عندها ما يكونش واحد الفائض كبير من ستيم، وبالتالي كيهو الثمن ديالها. وهذا من لو بوتونسيال كبير ديال هاد العمله هذه.
كيف ما شفتوا الباور داون دابا ديالي من 10 السوايع، غادي ناخذ واحد القدر من الستيم غادي نلقاه هنايا، وداك الستيم ان شاء الله كنستثمرو انا في الموقع، وغادي نوريكم الطريقه ديال الاستثمار ومجموعه من الامور اللي غادي تشوفوها في هاد لا فيديو هادي. تري بيان. فوالا. نتمنى نكون حاولت نشرح نسبيا الواليت والواليت ديال الموقع. نحاول نشوفوا هاد الواجهه ديال الموقع ونشوفوا اش كاين فيها. قبل ما نشرح هاد الواجهه نشرح واحد المساله مهمه جدا اللي كاينه في البلوغ. هو هاد لابارتي تقريبا هادو هما العدد لي بوست اللي درت، سواء هاد لي بوست سواء لي كومونتير، تقريبا 7075. هذا العدد ديال لي فولوور، الناس اللي متبعينك، وهذا العدد لي فولوين، الناس اللي انت متبعهم. تري بيان. خاصكم تكونوا سيليكتيف في الناس اللي غادي تتبعوا، لان هذوك الناس اللي غادي تتبعوا هما اللي غادي يبان لكم في الفيد، يعني في لاكوي. فاش كندير مثلا انا فاش غنبغي نخدم في الموقع، فاش غادي ندير فيد مثلا، نبغي ندير لي كومونتير باش نقدر نربح من لي كومونتير، فاش كندير فيد كنلقى هاد الناس هادو انا عزلهم واحد يعني سيليكتيف، ما عزلتش اي واحد، لان عزلت الناس اللي عندهم لو بوتونسيال وعندهم ستيم باور طالعه. لان فاش غادي ندير نكومونتي شي واحد هنا وغاي كومونتيني، يعني الا درت ان كومونتير وهو دار ليا لايك للكومونتير ديالي، غادي نربح من عنده. يعني الا كانت عندك بزاف ديال الناس وما عندهمش ستيم باور طالعه، هاد الفيد هذا غتلقاه عامر بزاف بالناس اللي ما غاديش يخليوك تيفولوي في الستيميت. يعني غتبقى تقلب على بحال هادو ما غاديش تلقاهم. يعني خصو يكونوا سيليكتيف باش انت الطريقه ديال الخدمه. وغادي نحاول ان نشرح لكم من بعد في هذا الفيديو علاش هاد القضيه هادي. تري بيان. فوالا. بلاتي نشوفوا بالنسبه للجروب ديال فيسبوك، تقريبا هو هذا، غادي تلقاو الرابط ديالو في لا ديسكريبسيون. تقدروا تحطوا فيه سميتو لي بوست ديالكم. تقريبا فيه 5174 عضو. اوكي. رجعوا لاباج ديالنا. عندنا هنايا السيميت كيف ما شفتوا لا فيرسيون باقا بيتا. هنا التريندين، يعني لي بوست اللي عندهم واحد لا فالور كبيره، لا طوندونس. تريند هي لا طوندونس، يعني لي بوست اللي عندهم واحد البوتونسيال كبير وعندهم واحد كتلقاو 784. دابا حاليا 784. هاد 784 اللي كيف ما شفتوا في هاد لو بوست راه 784 اس بي دي، ماشي اس بي دي. قول 784 ستيم دولار، ولكن في التقسيم ديالها كتمشي 500 50%. مثلا هاد السيد هذا غتمشي ليه 50% ستيم باور. نقولوا مثلا هنا 800 اس بي دي باش يجينا الحساب سهل. عنده 800 اس بي دي، يعني 60% 50% كتمشي للاس بي دي و50% كتمشي للستيم باور اللي هي ستيم. هذيك 50% اللي كتمشي ليه في القوه ديالو ما نهضروش عليها. يعني يقدر ياخذ اللي غيقدر يتخلص فيه هو 400 اس بي دي. هاد 400 اس بي دي حاليا تساويه 1200 دولار. وتخيل معي اخي بوست ب 1200 دولار. شوفوا لي بوست هنايا كتلقاهم بواحد الاثمنه خياليه جدا. هنايا نيو، هاد لي بوست جداد اللي يلاه تكرياو دابا كيف ما شفتوا. يلاه فاش كيتكرياو كيكونوا في نيو. انا اللي كاين اوت هادو اللي يلاه باقي موصلوش للتريندين، ولكن احسن من نيو. يعني كتلقى فيهم واحد الثمن اللي مزيان. مثلا هنا 187 191 385 دولار.
اتسيتيرا. وهذه لي بروموتور هما الناس، هما لي بوست اللي دايرين لهم الناس لا بروموسيون ديالهم باش يطلعوا شويه ويبانوا في هذا لونغلي هذا الناس يفوتيو عليهم. تري بيان. هادو تري امبورطون هاد القضيه هادي اللي كاين هنا في هاد لونغلي اغوش. هادو لي تاغ. لي تاغ هما فاش كتكري مثلا انت واحد لو بوست. نقدر انا نكري دابا واحد لو بوست باش غير نوريكم كومون سا مارش. نكري واحد لو بوست كتلقى هنا لي تاغ. هاد لي تاغ مثلا لايف، فوتوغرافي، ستيميت، هادي ديال كوريا، ارت. هادو هما لي تاغ بوبولير اللي كاينين بيتكوين. فاش كتكري انت لو بوست ديالك كتحاول تعزل لي تاغ. وهاد المساله مهمه جدا لان لي تاغ اللي خصك تعزل خصهم يكونوا اون غولاسيون مع لو بوست اللي داير انت. مثلا درتي بوست على لا فوتوغرافي، ما غاديش دير مثلا بوست ديال الفوتوغرافي فيه تصاور ديال السفر ديالك وتحطو في البيتكوين، راه ما يمكنش. ولا تحطو في شي بلاصه ما سميتو، ولا تدير البوست ديالك بالانجليش وتحطو في سبانيش. يعني خصو يكون هذاك الشيء اون غولاسيون. وهاد الستيم والستيميت ما خصكمش تحطوا فيهم لي بوست الا كان عنده غولاسيون مع السيم ولا السيميت. الا حطيتو فيهم لي بوست راه كيقدر يحضروا لو كونت ديالكم، ولا يوقع عليكم شي مشكل فيما بعد. لان الا شافوك ما كتريسبكتيش هاد لي طاغ هادو كيقدروا يديروا لك الفلاغ. غنهضروا على الفلاغ فيما بعد، لان الموقع فيه العديد من المعلومات وما يمكنش اني غنجمعها كلها في فيديو واحد. غنحاول نعطيكم واحد النظره شامله على الموقع، ومن بعد ان شاء الله ندير سلسله باش نشرح كل نقطه بالتفصيل الممل. تري بيان. صافي. المهم عرفتوا لو فونكسيونمون ديال لي طاغ، عرفتوا الانترفاس كيفاش خدام ايتترا. اول حاجه فاش كتجي تدخل للستيميت خاصك تكون عندك استراتيجيه ديال الخدمه. انت شنو هو الهدف ديالك؟ لان الهدف ديالك هو انك الهدف ديالنا كامل تقريبا هو انك تربح المال، يعني تربح فلوس من هذا الموقع، لانك مادام خدام فيه تربح فيه الفلوس. ولكن الا مشيتي بهذا التصور انك داخل الموقع بانك تربح غير باش تربح فلوس، ثق بيا ما غاديش تمشي بعيد. هذا موقع اجتماعي. هذا الموقع الاجتماعي خاصك سامباتيزا مع الناس اللي فيه. خاصك تخدم بواحد لو كوتي سوسيال ديالك، ماشي واحد لو كوتي ديال غير الربح. يعني خاصك تمشي تقرا لي كومونتير ديال الناس، تحاول دير علاقات في هذا الموقع هذا الا بغيتي تمشي بعيد. اما الا كنتي باغي تكثر في لي بوست وتحاول غير تصعب غير باش تربح، ولا الهدف ديالك الوحيد اللي غيكون فيه هو الربح، ثق بيا بانك غتفشل في هذا الموقع وغيكون الفشل ديالك ذريع جدا. واش فهمتي؟ سينو الا مشيتي بواحد الاستراتيجيه اخرى اللي هو انك تكري واحد لا كوميونيتي سوسيال وتحاول تعطي للموقع القيمه ديالو، الناس القيمه ديالهم، وتقرا لي كومونتير ديال الناس وتقرا لي بوست ديال الناس وتفهمهم مزيان وتحاول تجاوبهم. هذيك الساعه ان شاء الله الاستراتيجيه غتكون جد ممتازه. بالعكس غتستافد الكثير لان الموقع فيه مواضيع مهمه جدا. ثاني حاجه في لا كريبتو كورونسي كيكون فيه اخبار اللي ما غاديش تلقاهم في مواقع اخرى. و او ميم طون كتطور المعارف ديالك وكتطور حتى الانجليزيه، اللغه الانجليزيه ديالك، لان الموقع تقريبا فيه واحد 80% ديال الانجليزيه. يعني هذه هو الاستراتيجيه باش خاصك تخدم. ثاني حاجه كاينين مجموعه من الامور اللي خاصك تعرف. اما تخدم على لي بوست، يعني دير بزاف ديال هاد لي بوست عفوا. اما تخدم بزاف على لي بوست او تخدم على لي كومونتير، ولا دير اون استراتيجي ميكست، يعني تخدم على لي بوست 50% لي بوست و50% لي كومونتير. اول حاجه غادي دير هو انك غتكري اول بوست غتكري اول بوست ديالك في لا كرياسيون ديال هاد لو بوست. خاص انك خصك تحترم فيه مجموعه من المعايير.
المعيار الاول اللي تحترم في البوست الاول ديالك هو انك لي فوتو ديالك حاول دير لا سورس ديالهم. يعني الا خديتي شي فوتو حطيتها هنا ما كانش ديالك، خصك دير لا سورس ديالهم. هنا كدير في لو بوست ساهل، هنا كدير لو تيتر، كتكتب المسائل، تكتب لو بوست ديالك. هنايا مثلا في الاول البوست الاول غدير تحاول ديرو على الانتروداكسيون، يعني دير واحد لو بوست ديال التعريف عليك نتايا، على البلد ديالك، على الميولات ديالك، على الهوايات ديالك اتسيتيرا. هنايا كدير لو بوست ديالك، درنا لو تيتر، دير لو بوست ديالك ودير لا فوتو هنا، تعزل لا فوتو اللي عندك من البيسي. وفي هاد لي طاغ هما اللي شفناهم قبيله على اليسار، قلت لكم راه سي تري امبورطون. هاد لي طاغ هادو، اول طاغ خصك دير مثلا هو انتروديوس يور سيلف. هذا غادي ديرو غير في الاول باش الناس يعرفوك يلاه دخلتي للستيم. ومن الاحسن انك دير اون فوتو ونشوفوا مثلا لي بوست ديال انتروديوس يور سيلف باش تعرفوا كومون سا مارش. من الاحسن انك تكون كرياتيف، انك تشد واحد لا فوتو، تشد واحد امبريمي ودير فيها اللوغو ديال السيم كيف ما دير هاد السيد هذا. تخيل معي السيد يلاه دخل 324 تقريبا، 324 ستيم، يعني ما تقريبا واحد 500 ولا 600 دولار اللي غادي يجي اكثر من 600 دولار ولا شي 1000 دولار في هاد الانتروداكسيون. ولكن السيد كان كرياتيف كيف ما شفتوا، دار لا فيديو نقدروا كاع نشوفوها باش نستافدوا جميع. المهم هذا السيد كان ديجا وعاود دار لانتروداكسيون ديالو كيف ما شفتوا. وحنا تبارك الله عندنا لا كرياتيفيتي كاينه، خاصنا غير نحاولوا نترجموها في هذا الموقع. كيف ما شفتوا دار لا فيديو مسائل ديالو، شي بسيط جدا، وبوسطها في ديتيوب. غادي نشوفوا الديتيوب. Community is just unbelievable opportunity to bring more and more فوالا كيف ما شفتوا. 9 المهم years old دير recently moved to فيديو، Australia. دير تصويرات، دير شي حاجه اللي كرياتيف. خذ الوقت ديالك الكافي باش دير دي بوست دو كاليتي، باش هاد لا كوميونيتي، هاد الناس هادو راه ماشي اغبياء. الا درتي ايفور سيرمون غادي توصل. شويه غادي تعطل بشويه في الاول، في البدايات ديالك غادي تعطل، لان ما يكونش عندك لي فولوور بزاف اللي غادي يشوفوا لك لي بوست ديالك اتسيتيرا. ولكن الا بقيتي كتانسيستي نهار على نهار غادي دير البلاصه ديالك في هاد لا كوميونيتي هذا، وغادي تستافد معاهم واحد الدرجه اللي كبيره بزاف. طيب بيان، هذا من جهه. المهم كدير لي بوست ديالك. ثاني حاجه فاش كتكون عندك سميتو، عندك تبغي تخدم بلي كومونتير، عفوا تبغي تخدم في لي كومونتير مثلا، نخدموا شويه في لي كومونتير، ندير واحد 2 كومونتير ولا 3 كومونتير باش تعرفوا كومون سا مارش. انا كنمشي مثلا للفيد هنايا، هادو لي بوست تقريبا جداد، لي بوست جداد مثلا غنعاود مثلا تري بيان. مثلا نشوفوا مثلا هاد لو بوست هذا، كتحاول تقرا البوست ديال السيد، هو دار مجهود، تقرا مثلا لو بوست ديالو، تشوف علاش كيهضر، واش فهمتي، تشوف علاش كيهضر. تري بيان. انا ما غاديش نقرا البوست اللي نظرا لاني اون فيديو، ما غاديش نبقى نضيع لكم الوقت بزاف باش نقرا البوست. المهم انت الفكره انك تقرا البوست، ومثلا كتجي تكتب ليه مثلا هنايا، آه، تكتب ليه مثلا، تكتب ليه شي حاجه مثلا، تكتب ليه الا كان عندك مشكل في اللغه الانجليزيه تحاول تكتبه بالفرنسيه وترجمه للانجليزيه، ما كاين حتى شي اشكال، تكتبه بالعربيه وترجمه للفرنسيه مثلا، وتكتب ليه مثلا
وكتبقى تعاود هذه مع بزاف د الناس. ولكن بما انك ما احسن حاجه فاش تكتب له بوست، ولا كان هذا الشخص هذا اللي غادي تكتب له بوست ماشي من لي فولو لي فان ديالك، يعني ماشي من لي فولوور ديالك انت، كتحاول تكتب ليه هنايا فولوين، وما عمرك دوموندي من شي واحد، ما عمرك تقول شي واحد ابفوتيني ولا الله يخليك فيزيتي ديال البلوغ ديالي. هادو هما الاخطاء اللي كنشوف الاخوان كيديروها صراحه. ما خصش يكون بحال هكا. عمرك ما تقول شي واحد فوتيني ولا جي شوف لي البوست ديالي ولا فوتي لي هذا البوست. لا، خدم عادي بروفيسيونيل. حط قرا سميتو، حط البوست ديال، حط لي الكومونتير في الصميم ديال لو بوست ديالك، وخليه هو الاختيار ديالو واش يفوتيك ولا ما يفوتيكش. ما تانسيستيش على الناس باش يجيو يفوتوك. هذه من الحاجه اللي خصك تاخذها بعين الاعتبار. فوالا، هنا مثلا فاش كيجي هو كيفوتيك، يقدر يفوتيك بواحد دولار ولا جوج دولار، يعني واحد دولار اللي كتساوي حاليا 3 دولار، لان 60 دولار كيساوي 3. تقدر يفوتيك، تقدر تلقى دي فوت خياليين. مثلا كاينين الناس اللي سون تري جينيرو، يعني كيعطيو لي فوت مثلا، كيعطيو لي فوت ديالهم، كيكونوا لي فوت ديالهم تقريبا لي كومونتير ديالهم كيكونوا واصلين ل 20 دولار ولا 30 دولار، 30 اس بي دي ولا 20 اس بي دي، اللي تقريبا شي 600 درهم مغربيه في ان سول كومونتير. وهذه ما غاديش تلقاها في حتى شي موقع. تلقى ان سول كومونتير يقدر يجيب لك 600 درهم، و دي بوست اللي تقدر توصل الا خدمتي، تقدر توصل ل 5000 درهم 6000 درهم في الشهر بكل اريحيه الا خدمتي من نيتك في هذا الموقع. اسمحوا لي البوست ثقيل شويه مع التسجيل. بحال دابا هاد جرين مان نورمالمون كيعطي مزيان في لي كومونتير ديالو. البوست ثقيل مع التسجيل. مثلا شوف، باش تعرفوا هاد لا كوميونيتي زوينه بزاف. دابا بحال هاد السيد هذا جمع واحد القدر من المال من هذوك لي فوت ديالو، ومشى عطاهم الناس وقيلا في المكسيك. عطاهم الفلوس باش يتعاون معاهم. يعني لا كوميونيتي زوينه بزاف، فيها الناس اللي مزيانين، فيها الناس اللي صراحه اللي عندهم واحد الريسبونسابيلتي كبيره وكيتعاونوا مع سميتو. ما خاصناش حنا ندخلوا كمغاربه ولا كعرب بواحد العقليه اخرى، واحد العقليه ماشي ربحيه 100%، ولكن واحد العقليه اللي نحاولوا نتانتيغراو مع هاد الناس هادو، نحاولوا نكونوا في المستوى. ان شاء الله من بعد كيكون الريميراسيون داكشي كتجي من بعد. ما كاين غير تخدم ربي ان شاء الله راه ما غاديش يخسر ليك. فوالا، هنايا ثقيل شويه هاد البوست، مع فيه تصاور بزاف. دو توت فاصون هنايا غادي تدخلوا كاع الجرين مان، تلقاو لي كومونتير واصلين تقريبا ل 20 حتى ل 30 دولار. اوكي، حتى نرجعوا ليه بما تشارجا مزيان. تري بيان. من المواقع اللي غادي تساعدك باش تخدم، عندك هذا الموقع، هذا ستيم ناو. هذا كيعطيك هنايا مثلا كيعطيك لو نون ديالك، هنايا لا ريبوتاسيون ديالك 59 اللي كاينه هنا. هاد لا ريبوتاسيون ما هضرناش عليها، هي تقريبا السمعه ديالك في الموقع. يعني قد ما كانت عندك السمعه كبيره قد ما كان مزيان. وهاد لا ريبوتاسيون كتربحها فاش في لي فوت، فاش كيفوتيوك الناس، قد ما فوتوك قد ما كتربح لا ريبوتاسيون. وكيف ما كاين الفوت كاين الداون فوت. الداون فوت هو فاش شي واحد كيدير لك لو موان، يعني بحال ديسلايك. هاد ديسلايك كتنقص لك من لي ريورد ديالك. يعني من اللي كنتي رابح في داك لو بوست، هذاك لو بوست مثلا كنتي رابح فيه 5 دولار، ودار لك شي واحد داون فوت، غيتنقص لك
من هذاك الموقع غيتنقص لك هذوك الفلوس على حساب القوه ديال داك السيد اللي دار لك الداون فوت. ثاني حاجه غادي يتنقص لك شويه من الريبيوتاسيون، ديالك كيف ما شفتوا انستونطاني كيبين لك الناس اللي فوتاوك، اللي كيفوتوك بالقوه ديالهم. مثلا هذا عنده 15 ستيم، في حين هذا اللي فوتاني 7% ولكن عنده 13000 ستيم في الفوتين باور ديالو. تري بيان. شوفوا هذا البوست هذا فين وصل. يعني هاد ستيم ناو هو اللي كتخدم به انت، كتبقى تخدم به 24 ساعه باش كتعرف شكون اللي فوتاك، يعني شكون اللي دار لك الفوت، وكتعرف اللي دار لك الفوت بشحال القيمه ديال، وهذا القيمه ديال الستيم باور ديال الشخص اللي دار لك الفوت. تري بيان. كيف ما شفتوا هو دابا عطا. شوف مثلا 26 في الكومونتير، 26 دولار، 26 اس بي دي، يعني 26 ضربناها في 3 تقريبا نقولوا واحد 80 دولار تقريبا، ولا المهم 80 دولار في ان كومونتير. 80 دولار في ان كومونتير راه شي حاجه اللي ما سهلاش بزاف، واللي احسن بكثير من التراب. تري بيان. زيادة على ذلك شفنا دابا السيمنا، وقلنا السيمنا فيها هذه، والسيمنا فيها واحد الكالكولاتريس اللي مزيانه كنت هضرت عليها قبيله. هاد الكالكولاتريس كتدخل فيها ستيم باور وشحال ستيم باور شحال ديال الفوت كتساوي. مثلا الناس اللي عندهم 500 ديال ستيم باور شحال الفوت ديالهم كيساوي 0.21 دولار. ولكن الناس اللي عندهم مثلا 5000 في ستيم باور الفوت ديالهم كيساوي 2.15. ديما فاش كنقول هذه كتشوفوا هذه راه ماشي دولار امريكان، ولكن ستيم دولار اللي شفنا قبيله اللي كيساوي 3 دولار. تري بيان. كاين ديتوب اللي هو بحال البلاتفورم ديال اليوتيوب، ولكن ديال اللي عندها علاقه مع ستيم، على بلوك تشين ديال ستيم. ديتوب لان نفس كتحط فيها لي فيديو، يعني الفونكسيونمون السهل ديالها انك كتسجل باللوغ ديال ستيميت. الا قال لك عطيني لا كلي كتمشي تجيبها من لي بيرميسيون. هنايا كاينه واليت. في الواليت كاين هاد، عفوا فواليت، من بعد من واليت كاينه بيرميسيون. لي بيرميسيون هي اللي فيها لي كود، كتجيب منها لي كود، كيعطيك هاد لونغلي هذا، كيعطيك هاد الانترفاس، وكتحط فيها الفيديو ديالك، كتحط فيها ايماج دي طريقه سهله جدا. تحط فيها الفيديو، تحط فيها ايماج، من بعد كدير بوبليكاسيون ديالك، كومونتير، دير تيتر، دير ديسكريبسيون ديال لا فيديو، وكدير كومونتير، ولي طاغ هنا فين غادي يكونوا، فين غيكون الفيديو ديالك، وكتدير بوبليي. وهنا كيكون عندك لاشين ديالك، تقدر تكري شان يوتيوب بحال اليوتيوب تماما. ولي فيديو كيكونوا تا هما الا كانوا في واحد، الا كانوا عندهم واحد لا كاليتي تا هما كتقدر تربح فيهم. كيف ما شفتوا 169 دولار، 37 دولار، 32 دولار. صراحة موقع أكثر من رائع. ستيم سابلاي هذا بحال ستيم ناو، ولكن كيعطيك مثلا لي ريورد ديالك، يعني شحال تقريبا كيعطيك مثلا ديزانفورماسيون على الاس بي دي شحال ساوي، ستيم شحال تقريبا شحال كيسوا، وكيعطيك حتى لي امتى غادي تخلص. مثلا في هذوك لي بوست ديالك، مثلا بقات لي 6 سوايع ونتخلص في هذا، بقى غادي بحال هكا 6 سوايع نتخلص في هادو، 21 ساعه نتخلص في هادو. لا بارتي يو اس دي ولا بارتي كومونتير. انا ركزت على لي بوست، ما ركزت على لي كومونتير، ولكن فيما بعد غادي نركز على لي كومونتير. تري بيان. لي كومونتير كيف ما شفتوا فوالا. كيف ما شفتوا مؤخرا بديت كنركز على لي بوست لان غنبدا نستثمر في الموقع، وخاصني نركز على لي بوست، وشويه ان شاء الله نركز على لي كومونتير. شوفوا مثلا لي بوست اللي درت مؤخرا، وكنخدم بواحد البوت اللي هو مينو بوستر باش يطلع ليا لي فوت ديالي. غنشرح لكم ان شاء الله ليوتيليزاسيون دي فوت في حلقه خاصه جدا.
باش ما نشارجيكمش بزاف في هذه الحلقه، لان عرفت غتكون طويله وطويله بزاف. فوالا.